sorry على وجهي، بس كنا عم نلعب لعبه الليزر، واس بالليزر. so كنا على اساس ندخل نحن لحالنا نتقسم، انه نحن خمسه، انا وماما ومصطفى وخالو ولين. فكنا بدنا نتقسم، فجاة دخلوا علينا group قالوا بده يلعبوا معنا، قلنا لهم يلا okay. فلما دخلوا كنا نحن اللون الازرق وهن الاحمر. so ال scoreات هي قدامي، كانت لمدة ربع ساعة، بس حسيتهم ساعة من كثر ما تعبنا وبذلنا مجهود. خلوني اورجيكم المكان من جوا اول شيء. so المكان عبارة عن مثل متاهة تقريبا. so هن كانوا متخبيين هنيك ونحن هون، فجرناهم فجرناهم فجرناهم. so هذا ال score. انا الثاني 7. انا الرابعة، هاي رقم 4. ريفر. لا، مو ريفر. تالون. yeah، تالون. فهاي ال scoreات، نحن 76400، هن 55600. بس بدي اعرف. ف yes. وقفي. انت ما عرفت انت اي لا. واحد؟ وقفي وقفي دقيقة، امك انا واحد منهم. ماما. ألف. ماما، ماما ألف؟ مستحيل ماما، لا. هدول، هذا آخر واحد دخل. so لعبوا لعبة انت ريفر صح؟ حجرة ورقة مقص. ال leader تبعنا كان مصطفى، ال leader من عنده كانت بنت، فلعبوا حجرة ورقة مقص، هي فازت. اللي بيفوز بهاي اللعبة بحجر ورقة مقص، لما يضل 5 دقائق من اللعبة بيدخل معهم حدا يساعدهم. فمر 5 دقائق وهن already كانوا خسرانين، فات معهم شخص، بس كان على الفاضي، فجرناهم وخلص ما ضل ولا شيء. فاكثر شيء عجبني بهذا المكان انه shoesي بضوي، حتى shoes خاله بضوي، حتى shoes مصطفى بضوي. ف oh my God, it's so cute. Sorry على شكلي، بندورة. حتى قروني، شوف، صار واحد طالع واحد نازل. انا كنت عم بلعب بالقرون، يعني هن مفكرين انه اذا عندي هدول الصغار ما راح اكون بعرف العب، بس فجرناهم.